السلام عليكم خوت، مرحبا بكم من جديد. اليوم جبنا الجهاز اللي هو إستار. الجهاز إستار هذا بان لي الصون ديالو المهم كيجي من الإمارات. يعني كنت جربتو، لقيت الخدمة ديالو مزيانة، فيه شي 3 سنين ديال السيرفور، فيه بي تي في مزيانة، وعاد كيحتوي على كتجي معاه لونطين الويفي ديالو. الريسيبتور هو هذا، الريسيبتور ديالو هو هذا كما كتشوفو. الريسيبتور تيجي معاه جوج تيليكوموندات الأول والثاني. هاد كيحتوي على كابل اش دي ديالو، العينة ديالو ترونسفور. تبقاو معنا باش نوريكم الطريقة كنا نشغلوه ونكملو معاكم. خوتي على بركة الله نبداو. أول حاجة الجهاز ملي غنشعلوه يطلع لنا الطابلو بحال هكا، يعني الجهاز ديالو يطلع بحال التيفي والديكور ديال التيفي بوكس، يطلع لك الجهاز بحال هكا. عندنا هنا البلاصة ديال اي بي تي في، عندنا البلاصة اللي عندنا بها. أول حاجة نمشيو للبلاصة ديال ندخلو للريكلاج ديالو، كنجيو بلاصة فين الفوقي، كنجيو بلاصة ديال سيتينغ، ولا كنجيو بلاصة فين كاينة كرة أرضية، كنبركو على اوكي. كيطلع الطابلو هدا كنجي لبارامتر دا ريزو، كندخل هنا كيعطيك باش تختار واش بالكابل هدا سيرو كابل غيدخل ديريكت ولا 3 جي ولا سون فيل. هنا نديرو سون فيل مثلا ويفي، كيدير لك الروشاش، كيطلع لك ويفيات اللي كاينين، كتعزل الويفي اللي عندك بالغرض انا راه مكونيكطي. كنخرجو من هاد العملية هادي، كنخرجو للطابلو مرة عن إذاعة الأسطرة مثلا هما هادو. عندنا طريقة باش نأكتيفيو السيرفور. هذا أصلا باش كيعجبك كيجي مفلاشي ناضي، وعاد عنده لافونتاج انك تفلاشيه مثلا يديرلك ميزاجون اونلاين. انا بما انه الفلاش ديالو غنجربو الفلاش ديالو بالضبط. قلتلك غنديرو نأكتيفيو الفلاش. اول حاجة غنديرو غنبركو على فين كاينة اف واحد، اذا كتبان لكم في الجهاز اف واحد ها هي. كنبركو على اف واحد وكنديرو 4 ساوات، 3 ساوات. غيطلع السيرفور ديالو هو هداك الدي شار، ماشي الجي شار وماشي الاي شار، هذا الدي شار. راه هو انا عطاني التاريخ كما كتشوفوا 18/5/2019 حتى 17/5/2020، يعني 22، يعني فيه 3 سنين ديال السيرفور ديالو. 3 سنين شاد اذاعة فرنسا، شاد اسبانيا، شاد يعني السيرفور ديالو جربته ممتاز بزاف. كنبركو لا اوكي. نشوف الاذاعات اللي شادين مثلا، كنبدا نقلبو، ها هما بداو كيعطيو بالصفر، يعني الاذاعات اللي شادين ها كيعطيو بالصفر. فرنسا ها هي كما كتشوفوا، فاميلي تبارك لا اوكي. تهضر واحد شويه، ها هما فرنسا كما كتشوفوا شاده ناضيه، يعني شادين ممتازين. هذه بالنسبه ديال الاذاعه ديال الاسرى. بالنسبه للاذاعه ديال بي تي في، بي تي في كنبركو لها الماني، كيطلع لنا ديك الباج الاصليه الاولى اللي كانت عندنا. هاد البلاصه هذه الاولى هذه بالضبط، هادي راه بي تي في. هادي مجرد ما نبركو لها اوكي، يعني مجرد ما تبان لك هو تاكتيفا راسو، يعني بلا ما تبك لا بوطون لا والو، كتدخل لا كتسنى كتخدم راسها. القنوات اللي عطيناك هذا هو الترتيب ديالهم، مع بداك القنوات الجزائريه، المغاربه، فرنسا، البنين، غادي. هذا كنبركو لها البوطونه الخضراء، البوطونه الخضراء في تيليكوموند هي هذه، يعني الكونت هذه كنبركو عليها. كيعطيك فوقاش بداو فوقاش غيتسالى 20، يعني هذا السيرفور ديالو. السيرفور ديالو ممتاز بزاف، ما كيقطع ما والو. هاد الاذاعه ديالو كما كتشوفوا، غنقلبوا الاذاعات هادو كاملين اذاعات المغاربه هما الاولى، هما غادي هادو كاملين اذاعات كما كتشوفوا. غير هو ملي كتوصل للبين سبور ما يعطيكش البين سبور. اللي فهمت انايا هاد السيد هذا مدخلو من الامارات، بما ان الامارات عندهم مشكل مع قطر داكشي، راه ما عندكشي. ها هو ديال اونلاين سبور، هي البين سبور. انا من بركوله راه هي البين سبور، غير هو الاشكال اللي كاينه ضاربين ودايرين بحال ديكور بي اوت كيو، هذه اونلاين واحد، ولكن هي اصلا بين سبور. انا قلت كذا حيت هو دخل الامارات، ما عندهمش مع البين سبور، ما عندهاش الشعار ديالو. هذه بالنسبه لهاد الاي بي تي في، هذا راه مخلطه بزاف. فيه حاجه اخرى عاوتاني اللي هي مثلا
نجيو لفرنسا نبركو لا اوكي، هما اذاعة فرنسا. من بيناتهم ديك لاكارت هادوك اللي الاون ديك كيدوموندي ولا شي افلام ولا شي حاجة، هادي كتعزل شي اذاعة مثلا، ها هو خدامين دابا هادو الافلام من الخارة. يعني فرنسا شادين كاملين. كاينة قضية أخرى عاوتاني اللي هي نبركو الألماني، كاينة موفي، هاد البلاصة ديال الأفلام، بلاصة المسلسلات وداكشي ديال الإكستريم، يعني تا تسالو شي حاجة يمكن لك تدخل الإكستريم. الأفلام لا جينا الأفلام مثلا كتسبق لا أوكي، الأفلام اللي كما كتشوف الأفلام هادو اللي بركتي عليها راه خدامة، هنا كيعطيك شنو بغيتي، واش أكسيون كوميدي خوف سينما عرب اللي بغيتي. هذا بالنسبة لي يعني من جهاز ممتاز، أنا جربته عندي هنايا بكونيكسيون ديال التليفون، ما كيقطعش، خدام ممتاز. يعني كنقول لكم من السمية ما معروفاش وإنما خدام، أنا بالنسبة لي كنقول لكم ممتاز في الخدمة ديالو. بالنسبة لديك القضية اللي قلنا لكم كيديرو دوزو أونلاين، بغيتي دوزو أونلاين كتبك على اف بحال اللي درنا في الأول، كتبك على اف واحد اف واحد وكدير 4 زيروات، 4 ديال الربعاوات، اوتوماتيكمون كيطلع لك فلاش الاخر ديالو هو 30/3/2019، تبرك عليه راه عيدوز اوتوماتيكمون. يعني هذا هو الجهاز، انا كنقول لكم جهاز ممتاز. داروا الشكل ديالو بحال التيفي بوكس، بغيتي يوتيوب سير يوتيوب، بغيتي ميوزيك راديو، المهم انا قلت لكم شي حاجه ممتازه. وخوتي الا عجبكم الموضوع راه تابوناو معنا ودعمونا، نعطيكم دايما الجديد. السلام عليكم.